الجزائريين، اخوتي المسلمين، الحبايب اللي كتشوفوني، الله يرحم الوالدين، الله يجازيكم بخير. انا طالبه منكم عبد اللطيف اخرف يجي لي اقرب وقت. انا كنطلب منكم، ما كنطلب منكم حتى شي حاجه، انا كنطلب منكم ابني يجي لي اقرب وقت. رانا ما كنعس، ما كناكل، ما كنشرب، لا انا ولا خوته ولا خوالتي ولا المهم العائلة ديالو كامله. دابا انا كيجيب لي الله، قسما بالله كيجيب لي الله بالروح. دابا كنتسنى عبد اللطيف حالي زعما يجيبوه لي بالروح. دابا الله يجازيكم بخير، جيبوا لي عبد اللطيف ندفنو ونمشي للقبر ونترحم عليه ونشوف الجنازة خارجه من الدار. دابا خوتي والله ما تيقانه انا بني مات. كندور هيدا كنكون ملهيه، كنقول ملي كنتفكر بحال اللي كنتخلع، كنقول واش انا بني.